معاه قلت لي هكذا، قلت لك نجي sans voir. لا غير قلت له ارواح ليا، خاطر رايحين يكرموا تكريم بلاحه وبلاحه الله يرحمه، وخونا جمال الله يرحمه، معنا bien كل sûr. قلت له انا نجي جديرة. نحضر، وانما ما عنديش les moyens. قال لي انا نجي ندي. انا نجي، توحشني. اه bien sûr. قول والله. oui، انا توحشت هذيك تاع واش هي؟ اما تاع la note اللي مدنا مسيو جعفر. اه مسيو جعفر قاسم، كي نخدموا مليح انا وياه يقولنا excellent. انا نشوف excellent غير من عنده. اسمع. نقول له ارواح. يعطيه الصحة. عطينا وأنا الضحكة. والله الضحكة هذيك اللي كنا، الضحكة تاعك. السلام عليكم.